بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. إن شاء الله في المحاضرة رقم 2 من دورة ال API باستخدام ال PHP. في هذه الدورة إن شاء الله هنستخدم PHP كباكن لل API، هي عبارة عن e-commerce تسويق إلكتروني. API ال API هنستخدمها في الأندرويد أو الفلاتر. تمام. آخر حاجة اتكلمنا عنها إنه عملنا insert into customer first name. بعد ده ضرب لنا إيش؟ ضرب لنا أعرف متغير result. أعرف المتغير اسمه result يساوي لي MySQL query أعمل call للconnection اللي هو الكون. متغير اسمه كون ده موجود هنا يا جماعة. المتغير ده موجود هنا، موجود داخل ملف connection.php. فعملت له هنا، عملت له استدعاء في المسج الفانكشن دي، بعصيته للفانكشن اللي اسمها MySQL query. طيب المتغير الثاني اللي هو الكويري، متغير كويري. تمام. أقول شنو بعد أعمل if result أكبر من الزيرو. this mean معناته شنو؟ إذا كان أكبر من زيرو يعني عملت insert داخل التيبل اللي اسمه customer، يطبع لي شنو؟ يطبع لي echo، هيقول لي success. بعد ما عمل success يعمل exit، يخرج من البرنامج exit. طيب لو حصل error else، لو حصل أي error أثناء العملية هيطبع لي شنو؟ echo، هيقول لي شنو؟ fail. العملية حصل لها شنو؟ fail. يعمل exit. نجي ننفذ ونشوف الشغل بتاعنا. طيب طيب كلام جميل. طيب الفيرست نيم مثلا طارق، لاست نيم صافي، الفون نمبر 0 9 11 53 501. طيب اليوزر نيم مثلا طارق بلولة. طيب الباسورد مثلا في مشكلة هنا. أنا همشي أعمل إيه يا شباب؟ همشي أعمل الباسورد، أنا عاوز شنو؟ ما يكون ظاهر لليوزر، فهقول له input type شنو؟ input type password وأعمل save وشوف. إذن طارق، الفون نمبر 24 69 501. يوزر نيم مثلا طارق صافي. إن الإيميل طارق بلولة. الباسورد، إذا الباسورد هيكون شنو؟ هيد، يحصل لي هيد هنا وأعمل ريجستر ويقول لي سكسس. تمام. همشي أعمل للملف الداتابيس. أتأكد من شغلي.
أتأكد من الشغل من هنا، أعمل براوزر، إذن الفيرست نيم واللاست نيم والفون نمبر واليوزر نيم والإيميل والباسورد. كلام جميل جدا. إذن دي أول عملية اللي هي في ال API هي تمت بنجاح. نشوفكم المحاضرة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.